عرفتش بانك كنت من المتابعين ديال المنتخب بطبيعة الحال. ضروري. كنت فرحان بالانجاز اللي داروا المغاربه، ولكن عصبك واحد الممثل او لا يمكن نقولوا كوميدي، ما عرفتش واش تسميه فرنسي ولا مغربي، ولكن المهم قسم ال tenue ديال المنتخب. شنو بان لك؟ هذاك الراجل ما قرت فيه الخير، هذاك الراجل ما عرفش اشنو هو المغرب، هذاك الراجل ما عرفش اشنو اللي عطاه المغرب من حب وتقدير، هذاك الراجل ناكر الجميل. حيت هذاك بحال قسم لينا قلبنا فاش دار هذيك، بحال قسم لينا قلبنا، وهذيك الراية قيمة كبيرة جدا ما فهمهاش وما حسش بها، وهذاك كيبقى فكرو داكشي. انا لا اعترف به وما كيعجبنيش كفنان. رسالتك ليها السي فلان شنو تقول؟ رسالتي ليه نقول ليه راك ما فاهمش، نقول ليه راك هو ما فاهم حتى حاجة وراه متملق. فاش كيجي المغرب كيهضر على المغرب، فاش كيمشي فرنسا كيهضر على فرنسا. حنا ما محتاجينش ليه باش يهضر على المغرب. المغرب كاين بولادو وبمليكو وبالحكومه ديالو وبرجالاته. المهرجان هذا دعوا الناس انهم بزاف الناس قرروا انهم يقاطعوا المهرجان ديال الضحك، انت معاهم ولا؟ انا معاهم، لانه كيديروا شكون اللي كيدير المهرجان؟ هو داير غير السمية، ولكن شكون اللي تيخدم فيه؟ ولادنا المغاربة، الفكاهيين ديالنا، les humoristes ديالنا الزوينين، هما اللي هازين ليه هذاك المهرجان. هذه ما حسش بها، ما حسش اشنو عطاه المغرب. ما عندنا ما نقولوا ليه، لا اله الا الله.